سي مغولي، مساء الخير، مرحبا بك في الموعد الفني والثقافي. مساء الخير مصطفى، مساء الخير مشاهدينا أوفياء الثقافية نيوز. قيل أن المرأة هي نصف المجتمع وهي التي تلد وتربي النصف الآخر. ضيفة الثقافية لنهار اليوم هي نموذج فعلي عن المرأة الجزائرية المناضلة. أمضت حياة مهنية طويلة في مجال التربية والتعليم ونقل المعرفة. عملت ولا تزال تعمل من خلال بحثها على تسهيل وتقريب الأجيال من الأدب الجزائري. الكاتبة والباحثة في مجال التراث والأدب السيدة جوهر أمحيس، مساء الخير. مساء الخير، نشكركم كي عرضتوني التلفزيون. حياتي خدمت على الشبان. اليوم فرحت كي نشوف التلفزيون يخدموا الشبان كيما نتوما، قاريين فاهمين شابين. الله يسلمك. الوغ نسلم على لا جوناس دالجيري. واحد الطفله تحبني بزاف، مايا صح. الله يسلمك. سيدة جوهر أمحيس، أنت مسيرتك كما قلت كانت طويلة في التعليم والتربية. كنت عشتي يعني أجيال كثيرة ودرستي كثير من الشباب اللي راهم الآن رجال. أنا كيفاش قريت، أنا نحب واش ندير، نحبها بزاف. إن قادر الشبان اللي نقريهم. كي تشوفي واحد يقول لك يقولوا له ما يعرفش ما يديرش وما يوصلش، ديما كاين حاجه اللي تجبديها باش تعطي لي القوه، تعطي له ليسبوار. فو جامي كاسي جون، فو جامي كاسي جون. غرني الحال الشبان هذه نساوهم صافي 50 سنه. سا سي فريمون غرني الحال بزاف، خاطر هما المستقبل تاع البلاد، هما المستقبل، انتوما المستقبل تاع البلاد. كيفاش كي تروحوا للخارج راكم الاولين يشكروكم يعرفوكم، في بلادك ما يعطولكش القيمه، سي غاف. صح، حاجه صعيبه. وسيدة جوهر أمحيس، أنت كنت مدرسة للغة الفرنسية، يعني مسيرة 35 سنة في التعليم. قريت 35 سنة، قريت في لغة أجنبية، من كل لغة مليحة. ما لازمش نقول هذه خير منا ولا ما كانش. اللغة تجيب العلم، هذه اللي الصح، هذه اللي الصح. كما قال كاتب ياسين، نكتب باللغة الفرنسية باش نقول القور ما رانيش فرنسي. دونك اون لانغ سي توجور اون ريشيس، كنز. اللغة هي الكنز. بالفعل. أنت في الثمانينات ربما ديتي التقاعد عن التدريس، لكن ما قعدتيش، بالعكس كانت هناك صفحة ديتي فيها صفحة الكتابة والتأليف والنشاط الحي. جاتني في بالي هكذا، حبست خدمة، عندي الوقت، قلت نكتب، نخلي لبنات ولادي باش يعرفوا كيفاش عيشنا بكري، كيفاش الوقت تاع زمان، باش يعرفوا ما طاحوش من السماء. كاين une continuité il faut faire la transmission. وعلاش ما كتبتيش من قبل؟ واش هو انا ما الكتاب هذه نورمالمون كتبتها ما تخرجش من الدار. اي بي الوقت جاء في لا فونداسيون بوسبسي، نخدم بزاف معاهم، نشكرهم بزاف. قالوا له نعرفوا عندك واحد الكتاب لازم نعطولك تكريم على الكتاب. لو شون دو لا سيتيل. لو شون دو لا سيتيل، فوالا. هو عبارة عن صرخة من أجل وعلاش كاين بروميير بارتي نهضر على واش تاع كاع البلاد، واش عقبوا في قداش العام، قداش القرن. مرة ما تسكتش، مرة ما تهدرش، مرة ما يسميوهاش، داروها برك في الطرف. هذه الوغ هي اللي تخدم، هي اللي تولد، هي اللي تربي، هي اللي تصبر. لازم نخرجها للضوء. سي بوغ سا لوي مارس ما نحبش لوي مارس، نقول لك الصح، واحد النهار تمسخير. ويوم المرأة، ماشي يوم المرأة، كنت حابة رحت لفكرة عيد المرأة. إذا قارنا بواقع المرأة حاليا وبكري، تحسي فيه أنه تحسن؟ يعني المرأة ولا تتواجه دوكا، خرجت من القوقعة اللي كانت؟ لا، الدنيا تبدلت على مرأة قافزة، فاهمة، تجيب روحها، تخدم مليح في الخدمة، هي الأولى. مي كي مرأة تروح لقدام كاين رجال يردوها
للدور كيفاش افيك لو كود دو لا فامي ولينا مرة ما تقدرش ديري سيناتور باش تروحي تخرجي لازم طفل تاع 4 سنين خاطر هو راجل هذيك هو هذه ما تدخلش في بالي كيما كاين رجال اللي يعني يشجعوا على النساء نو سي ان سيستيم باترياركال سي ان سورت دو استعمار كاين سي فو دير سكي في الكتاب هذه نهضر على هذيك الاستعمار تاع المراه مي نهضر وسيل على الاستعمار تاع الوقت هذا خاطر بابا كان الشيخ تاع المسيد كيما هو انديجان ما عطالوش القيمه الوغ قرا فهم كثر القور ولا عنده يزعف دماء على هذيك الاستعمار هذه نحب نقولها بالفعل. وانت ايضا كما قلت كامراه مناضله في الحياه اليوميه ومن اجل التعريف بالادب تحضري بزاف في المحاضرات وتروحي تمشي تحيي نمشي كي نقدر نمشي رحت للسطيف رحت لبويغه رحت لتيميمون رحت الفقايث رحت لتيزي وزو رحت لوهران تلمسان وين ودرت العديد من القراءات نروح افيك لو كوميساريا لا ماجوريتي نديرو ثقافه أنا ما نخلطش الثقافة البوليتيك ثقافة وحدها ثقافة ما تفرقش ثقافة كاع تاع البلاد وحدها هذه الفكرة نتاعي. وعندنا قدامنا بعض من الكتب اللي كتبتيها وهي عبارة عن قراءات في نصوص لكتاب كبار كمولود معمري مولود فرعون محمد ديب بصح الجيل تاع درك وقتهم ولدوا افيك لا تكنولوجي افيك لو بورتابل افيك انترنت في الوقت نتاعي ما كانش لا تليفون لا طوموبيل ما كانش والو الشبان هذه في المسيد ما قراوش اللي ينفهم اللي يجيبوا لهم الفهامه لا ليكتور باش يقراو نون با ابري لا ليكتور ليكول ما دارش دور باش تخرج طفل الفهمه باش يفهم الدنيا باش كيفاش نقول لك باش حاجه مليحه تدخل في راسه فوالا ليدي ديما يقولوا ما عندناش الوقت باش نقراو مي لازم يعرفوا شويه ادب تاع البلاد لازم يعرفوها نسهل لهم الخدمه ندير لهم ان بتي ريزومي ندير لهم باش يعرفوا كي يدخل جان يقول لك شكون بون محمد ديب يعرفوا باسكو كاين الفيلم هذيك الحريق ما يعرفوش طاووس سامروش ما يعرفوش مالك واغي ما يعرفوش فرعون الوغ في كل بلدان تاع الخارج ترجم في 25 بلدان هذه سي با نورمال. وحنا يعني في شهر مارس ونقدر نقولوا انه شهر المراه كنت حكيتي ايضا على طاووس امروش. طاووس امروش وعلاش هدرت على عائله امروش هدرت دابور على خوه جان امروش. جان امروش هو دخل هو ميليتان مجاهد دوغول يهضر معاه باش يهضروا على لانديبوندونس دو الجيري كيفاش راجل كيما هذه ننساوش باسكو لي مسيحيه سي با نورمال عايشنا بكري عايشنا مع اليهود مع مسيحيين كاثوليك بروتستان ما كانش مشكل بيناتنا كل واحد يقدر الاخر درك داروا الخلاف هكذا الوغ دونك نحب نوري جان مروش خاطر يماه كتبت واحد الكتاب هيستوار دو ما في فاطمه منصور تحكي لك كيفاش تعيش زمان كيفاش تعبت كيفاش elle a vraiment eu de très très gros problèmes. Il faut que les jeunes يعرفوا هذيك الكتاب. طاووس امروش كتبت 4 الكتب تهضر على البلاد تهضر على السيستم باترياركال مي في البلدان تاع الخارج كي تروح تغني باسكو سي با لا شانسونيت سي اون غراند دام دو لا شانسون وين تغني على بين وجه تاع البلاد كي جات 1969 au festival panafricain تحب تغني كنشوف فيك الغنيه نتاعها يفو يكوتي سي ديسك قالوا لها لا كيما ماشي جزائريه باسكو هي مسيحيه هي ما دمها كان الجزائر هي كومون elle n'a pas choisi c'est un produit de l'histoire كانت في الميزيريا يماها
راحت عند باباس وين كانت إذن فوالا، وفي كتاب ليكزيلي لا ميموار إذا الغربة ولا الفكرة. إذا هي قراءة على الأربع الكتب اللي 4 روايات الكتب. بالفعل. واحد الكتاب تخرج زيديسيون كازبا لا رو دي طنبوران، يعطوها في كل مسجد، كاين اللي يحب يقراها يعطوها في المسجد. كاع الكتب اخرين نشكر لي زيديسيون كازبا خاطر داروا خدمه مليحه، يعاونونا بزاف باش ندير لا ديفوزيون لا بروموسيون لا ليكتور. انت تحضري هكذا مواعيد ثقافيه، كنا تلاقينا نهار الجمعه في الاوركسترا. انا وين كنت ثقافه نجري، وين كاين كونسير نروح، وين نكون كونفيرونس نروح، كي نقدر نروح. مصطفى كان هذه الاكسجين تاعي. انا كنت قاعده قبلها في الحفل تاع الاوركسترا امين كويدار، ابا كانت متفاعله مع الحفل، تحبيتي هذاك المزج بين الموسيقى العالميه والجزائريه. افيك امين كويدار. واش رفد لا تراديسيون يديرها مودرن، واش عجبني الحال ما دارش رفد في كل مضرب تاع البلاد، رفد بدوي، فرد قبايل، فرد الوهراني. بالفعل هذه بلادنا، هذه اللي راسومبلور، هو يدير يجمعهم. يوم الجمعة 8 مارس راح يكون يوم العالمي للمرأة. اليوم احنا خصصنا ابتداء من اليوم كل يوم حتكون ضيفتنا امرأة. اليوم كنتي ضيفتي الأولى في هذا الأسبوع. صح، الله يسلمك. أنا كنت سعيدة أني استضفتك سيدتي. واش تقدري تقولي لنا كلمة لنساء الجزائر؟ في 8 مارس نقول لك الصح، شي حاجه مرة تخرج دير واش تحب، يعطي لها نوار ولا يدي هذا ريستوران، هذه ماشي صح. هذه كومون دير سي اون إلوزيون. سي تو لي جور كي فو فير لا فيت لا جورني دو لا فام. هي تتعب، هي تخدم، هي تولد، داروها في الطرف كوميم. صح. الله يسلمك. اذا سيده جوهر امحيس شكرا. الله يسلمك. عباك واش يقولوا بالقبائليه نسيمه؟ ثم الطوث هي اللاس، ماشي ثم الطوث هي ونواس. وي المراه لازم كل يوم ماشي النهار واحد. دي لازم تطبقها انت ثاني مصطفى. نو مي لي بروفيب عندهم المعنى بزاف. بالفعل بيان سور نختصروا بهم شحال. نو مي كي تشوفي كي تقرا الجريده تشوفي السوق تاع مراه مسكينه، لي فيولونس، l'insulte, la violence psychologique, le viol. Aussi, il faut le dénoncer. L'inceste, tout ça, il faut le dénoncer. Maintenant, bon, les gens ont levé le tabou. Mais c'est tous les jours qui m'appellent بقبيلة يعاودها parce que عندها المعنى بزاف. كنا احنا رايحين نختموا بصح الحديث معها شيق. نشكرك مصطفى، شكرا مشاهدينا، إلى الغد إن شاء الله. شكرا نسيمة غولي، غدوة إن شاء الله. يعطيك الصحة جوهرة محيس. C'est tous les jours. كل يوم نشكروا المرأة. يلا نشكروا الرجال اللي يعاونوا المرأة. attention ça c'est très important parce que ديما ماشي مليح كي واحد يقعد في الطرف وواحد يقعد في الطرف، ما نتلاقاوش. لازم نتلاقاو كما قالت جوهرة محيس، يحيى المرأة ويحيى الرجال. يلا سنختم. شكرا للجميع. كثر خيركم كعاونتوني، ولا فرحت بزاف كي جيت التلفزيون تاع الشوبان، خاطر هذه فرحني بزاف. شرف لنا يعطيكم الصحة. قبل أن نفترق تذكير بعناوين الأخبار. تعديل الدستور سيتم قريبا حسب عبد المالك سلال، وذلك بنقاش في البرلمان واستفتاء شعبي. الجزائر تتابع قضية الطفل إسلام خوالد عنكثب حسب سكرتير الدولة المكلف بالجالية. الثروة السمكية شح في الموارد وارتفاع في الأسعار. بعد قليل عماد بوجناح في الموعد الإخباري الرياضي، واللقاء سيكون معكم غدا إن شاء الله في الجزائرية نيوز. سلام.